السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب، أخباركم إيه؟ عاملين إيه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير وفي صحة وسعادة وسلامة يا رب. بالله عليكم بالله عليكم كله يعمل اشتراك في القناة بتفعيل الجرس، واللي مش متابعني يتابعني، وأتمنى تنضموا على التيك توك والانستجرام إن شاء الله. موجودين في صفحة التيك توك بتاعتي. أتمنى كله يروح عليها. هسيب لكم طبعا صفحات الفيسبوك والتيك توك والانستجرام، هنزلها لكم على هيئة صور هنا. اتمنى تتابعوني عليهم كلهم يا رجاله. زي ما احنا عارفين ان الدوري السعودي خلاص بقى هو التوب في التوب، وهو حديث الساعة على الساحة الرياضية العالمية في الفترة الأخيرة. الدوري السعودي لا شيء يعلو فوق صوت الدوري السعودي وانتقالات الدوري السعودي والعروض الضخمة. وعرفنا ان اخر حاجة في الفيديو السابق اللي نزلته، اخر حاجة بيتكلموا فيها ان اندية الدوري السعودي عايزة تشارك في دوري ابطال اوروبا، عايزة اول ناديين في جدول ترتيب الدوري السعودي، المركز الاول والثاني يحق لهم المشاركة في دوري ابطال اوروبا. وبدأت تتكلم مع الاتحاد الاوروبي على هذا الاساس وهذا الامر، ولسه الاتحاد الاوروبي طبعا ما ردش. في صفقة هتبقى اسطورية على طريقة صفقة كريستيانو وميسي. هو مين؟ لاعب في مانشستر سيتي، لاعب الوسط البلجيكي دي بروين. إدارة النادي النصر ابتدت تتحرك لضم دي بروين خلال الفترة الانتقالات الحالية مع ماني ورونالدو وبقية النجوم في النصر السعودي. زي ما احنا عارفين ان دي بروين عنده اصابة، هيغيب من 3 ل 4 شهور تقريبا، وفي حزن كبير في مانشستر سيتي. في عرض خيالي وضخم من إدارة النصر السعودي لإدارة مانشستر سيتي لضم اللاعب دي بروين. دي بروين تقريبا كبير، يعني كسر سن ال30، عنده حوالي 30 سنة. ففي إصابة طبعا جات له قوية على مستوى الركبة تقريبا، وهيقعد فترة كبيرة غايب عن مانشستر سيتي زي ما قلنا من 3 ل 4 شهور. فطبعا مع السن الكبير ومع ان مانشستر سيتي فريق بطولات، فطبعا مانشستر سيتي هيبدأ يبحث عن البديل المناسب لدي بروين، لانه مش هيستنى 4 شهور حتى شفاء دي بروين من الإصابة. بالعكس هيفضل دي بروين مصاب أو غايب، ومانشستر سيتي هيشوف البديل علشان القصة أو الحياة تمشي في الفريق السماوي. طبعا إدارة النصر استغلت هذه المسألة وابتدت تفاوض إدارة مانشستر سيتي على ضم دي بروين. هتضمه مصاب وهتعالجه وهتقوم بالعملية الجراحية، وطبعا هتستفيد بإمكانيات اللاعب الكبيرة فور انتهاء إصابته أو فور انتهاء علاجه. وبهذا الشكل إذا ضمت إدارة النصر دي بروين في خط النص، الصراحة الفرقة يعني هتتحول تحول كامل. أنا دايما بقول النصر قوية في الهجوم، تاليسكا وماني ورونالدو مفيش كلام، هجوم ناري وقوي، لكن صراحة فريق النصر ضعيف جدا في خط الوسط وفي الدفاع وفي حارس المرمى. اعتقد دي بروين اذا رحل الى النصر السعودي هيعمل طفرة كبيرة جدا، وممكن نشوف الفريق ده بمستوى رائع جدا. دي كانت اخر الكلام او اخر الصفقات اللي بيتم الحديث عنها في الفترة الأخيرة. هو اللاعب البلجيكي دي بروين، وزي ما قلت لكم هو لاعب يعني أنا مش محتاج أتكلم عليه في خط الوسط قد إيه قوي وسريع ومهاري، تمريراته حاسمة ونظراته في التمريرات أكثر من رائعة. وطبعا بيلعب في فريق بيتميز بالمهارة والقوة الهجومية الكبيرة. فلو راح النصر وأمامه كريستيانو رونالدو ماني، أعتقد هيتحولوا إلى ماكينات تهديفية عالية جدا جدا جدا. وهنشوف في الساعات القليلة المقبلة ايه اللي هيتم. اتمنى يا رجاله تعملوا متابعات للحسابات بتاعتي اللي نشرتها لكم في اول الفيديو في الفيسبوك والانستجرام والتيك توك. واي حد عايز اي حاجه او اي طلب مني يتفضل في اي حساب من دول. واشكركم جدا على حسن المتابعه.